السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجنة مفيش بني آدم ما يتمناش يدخلها، ولكن كلنا عارفين إنها للمسلمين بس. انت ازاي بتقول كده؟ الجنة هيدخلها الناس اللي قدمت خير للإنسانية. ازاي يعني أينشتاين وتسلا ونيوتن يخشوا النار؟ انت باين عليك ما تعرفش الناس العظيمة دي على فكرة. بقولك ايه، مش وقتك دلوقتي، خلينا في موضوعنا. وحاضر يا سيدي، هيكون الكلام ده في فيديو جاي إن شاء الله. المهم، كنا بنقول إنها للمسلمين بس وأتباع الرسل من الأمم السابقة، حتى إن عصاة المؤمنين اللي ربنا قدر لهم دخول النار بعد ما يتعذبوا في النار هيدخلوا الجنة في الآخر. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: عصاة المسلمين 3 أقسام: قسم يغفر الله له ولا يدخل النار أصلا، وقسم آخر يدخل النار ويعذب بقدر ذنوبه ثم يخرج، وقسم ثالث يدخل النار ويعذب ولكن يكون له الشفاعة فيخرج من النار قبل أن يستكمل ما يستحقه من العذاب. بالنسبة للمدة اللي الإنسان هيمكث فيها في النار، لا يعلم قدر شدة العذاب ولا مدته إلا الله، وكل واحد على حسب معاصيه. ولكن اللي اتفق عليه أهل السنة إنهم يعذبون فيها ما شاء الله أن يعذبوا، كل بحسب معاصيه ومخازيه، ثم يدخلهم الله الجنة برحمته. يجي واحد يقول لي هنقضي يومين في النار ويعدوا. المعلوم إن اليوم في جهنم مقداره 1000 سنة من أيام الدنيا. البغوي أما جه يفسر قول الله تعالى لابثين فيها أحقابا قال: والحقب الواحد 80 سنة، كل سنة 12 شهرا، كل شهر 30 يوما، كل يوم 1000 سنة. روي ذلك عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. وقال مجاهد: الأحقاب 43 حقبا، كل حقب 70 خريفا، كل خريف 700 سنة، كل سنة 360 يوما، كل يوم 1000 سنة. وقال تعالى: وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. فكده المتفق عليه بين العلماء إن اليوم ب1000 سنة. نيجي للسؤال المهم واللي عاملين عشانه الفيديو ده: إزاي يتبنى ليك بيت في الجنة؟ أو بمعنى أدق، حاجات لو عملتها هيكون ليك بيت في الجنة إن شاء الله. قال صلى الله عليه وسلم: ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة. طب إيه هما 12 ركعة دول؟ 2 قبل الفجر، 4 قبل الظهر و2 بعده، طبعا العصر مفيهوش سنن، 2 بعد المغرب، 2 بعد العشاء. مش بس كده، لأ، قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربد الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. يعني إيه الكلام ده؟ أنا زعيم يعني ضامن وكفيل. ربد الجنة أي نواحيها وأطرافها. المراء يعني الجدال. يعني النبي بيقولك لو تركت الجدال حتى وإن كنت على حق أضمن لك بيت على طرف الجنة. لأن لما تترك الجدال ده من الحفاظ على النفوس، لأن الجدال بيسبب خلافات بين الناس. وأضمن لك بيت في وسط الجنة لو تركت الكذب حتى لو كنت بتهزر. وأضمن لك بيت في أعلى الجنة وهي أعلى الدرجات لمن حسن خلقه. دلوقتي احنا اتبنى لنا بيت في الجنة، عايزين نزين البيت ونغرس شجر ونخيل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي فقال: يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. القيعان ده مفردها قاع، وهي أرض مستوية متساوية. طيب أنا عايز كنوز. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم على كلمة من كنوز الجنة؟ أو قال: على كنز من كنوز الجنة؟ فقلت: بلى. فقال: لا حول ولا قوة إلا بالله.
عايز تلبس حرير في الآخرة يبقى ما تلبسوش في الدنيا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لبس الحرير في الدنيا لم يلبسه في الآخرة. وطبعا هنا الموضوع خاص بالرجال. هو احنا ينفع نشرب خمرة في الآخرة ونلبس دهب؟ طبعا، ولكن خمرة الدنيا غير خمرة الآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات من أمتي وهو يشرب الخمر حرم الله عليه شربها في الجنة، ومن مات من أمتي وهو يتحلى بالذهب حرم الله عليه لباسه في الجنة. طيب أنا نفسي أكون مع النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة. قال ربيعة بن كعب الأسلمي: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته بوضوئه وحاجته فقال لي: سل. فقلت: أسألك مرافقتك في الجنة. قال: أو غير ذلك؟ قلت: هو ذاك. قال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. طيب ممكن حاجة أخيرة بس معلش، أنا نفسي أشوف ربنا. قال جرير بن عبد الله: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ نظر إلى القمر ليلة البدر قال: إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته، فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وصلاة قبل غروب الشمس فافعلوا. يعني احنا هنشوف ربنا عز وجل رؤية حقيقية ما فيهاش شك، زي ما احنا بنشوف القمر ليلة البدر. وده مش تشبيه لربنا عز وجل بالقمر، حاشاه، فربنا عز وجل ليس كمثله شيء، لكن التشبيه من باب ضرب المثل إن رؤيتنا لله عز وجل هتكون ما فيهاش شك، زي ما مفيش حد يقدر ينكر رؤية القمر أو يشك فيها في ليلة تمامه. طيب نعمل إيه عشان نشوف ربنا؟ فلا تغفلوا عن صلاة قبل طلوع الشمس وهي صلاة الفجر، وقبل غروبها وهي صلاة العصر. وهنا بيبان فضل صلاتي العصر والفجر خاصة، لأن الملائكة بيجتمعوا بيرفعوا أعمال العباد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وآتيناهم وهم يصلون. وفي النهاية ربنا يجعلنا من أهل الجنة ويرزقنا رؤية وجهه الكريم ومرافقة النبي صلى الله عليه وسلم. وطير انت.